صاير. تعبت. ولد يريد يتزوج. إيه. وما عنده غرفه، الناس كلها لمت له، قلت له تعال شوف غرفتي، شافها تخبل عليها، قلت له افتحها وخذها. إيه. اي انا سويت، اخذت تبوك ورحت، انت مو ضام عندي فلوس 1,300,000، رحت جبت لي غرفة سجاد ترند ترند ترند. شنو ترد ترد ترد؟ الفلوس الضام من عندك؟ اي. رحت اشتريتي بهن غرفه؟ اي انا ارجعهن لك. ليش؟ اصرف ما في الجيب ياتيك ما في الغيب. وانا شنو ذنبي؟ يصير عندي واردهن لك. يوم تردين عليك خير من الله. والله ردهن لك. تحكين صدق انتي؟ كان مو نايم ما ادري انام بالقاع. وانت ليش تعطين غرفتك؟ خطيه. ما صار لها سنة من جبتها. اي يريد يعرس. يو خطيه، اوي فدوى الله، يا اوي قهرتيني والله. انا شنو؟ شنو انت؟ ليش؟ ارجعني لك اعطيك ايش بيك فقر؟ اردني لك. تحكين صدق انتي؟ اي شنو يعني شنو هني؟ بعد ما اضم عندك.